يا لهوي، سامعين القرمشة؟ لو انتوا كنتوا ضيوف وزرتوا ماما يبقى اكيد اكلتوا الجلاش بالكاسترد، وصفة ماما المميزة والخطيرة اللي مفيش حد دقها الا لما طلب الطريقة. والجميل انكم مش هتقدروا تجيبوا الوصفة دي من بره لانها ببساطة ما بتتعملش، فهتكونوا اول ناس اخترعوا حلو ومحدش داقه. هنقسم رول الجلاش ل3 بالعرض. الكاسترد انا جهزته بالطريقة اللي مكتوب على العلبة، بس قللت نص كوباية مية علشان عايزاه متماسك وما يخرجش بره الرول. وما تنسوش تضيفوا معلقة كبيرة سكر للكاسترد. هسيح زبدة صفرا وهنبتدي ندهن الجلاش بالزبدة، بس ما تكتروش علشان المميز فيها انها بتبقى خفيفة. هناخد نص معلقة صغيرة كاسترد وهنحطها في نص الورقة من فوق وهنرول. ما تكتروش عن نص معلقة علشان الجلاشة ما تنفجرش في الفرن. هندهن الصينية زبدة او ممكن تختصروا الخطوات وتحطوها على ورق زبدة. هندهن الرولات بتاعتنا دهنة اخيرة بالزبدة على الوش وندخلها الفرن. هي مش بتطول، اول ما هتلاقوا القعر بتاعها احمر خرجوها. هنضيف الشربات البارد على الجلاش السخن قوي. هتلاقوا الطريقة المظبوطة للشربات في اول كومنت. بعد ما نرصها في طبق التقديم وهي لسه سخنة هنضيف بقى اللمسة السحرية اللي بتودي الطعم لفوق بجد خطيرة. خط القرفة يا جماعة طول رول الجلاش، واستمتعوا بقى بالطعم اللي يجنن واللي كل الناس هتنبهر بيه. السلام عليكم.